Coucou mes loves, j'espère que vous allez bien. البنات اليوم جيت نشارك معكم التقضيه تاع الشهر تاعي. صراحة البنات اول مرة غادي نتقدى مصروف شهري، parce que toujours كنت كيما هكا كي شغل نتقدى مصروف اسبوعي، parce que مصروف شهري كي شغل كان يجيني الحاجة الاولى يديباسي les 2 مليون 3 مليون، كان يجيني شوية غالي وما كنتش نعرف واش نشري. سما لي هذه اول مرة بغيت نرفد نتقدى مصروف شهري ونشوف. قلت هاد المرة نسيي est-ce que الحاجة الاولى غادي نحافظ على دراهمي وزيد يقعد لي ولا ما يقعدش، قلت نتستي ونشوف. مهم جبت الصوالح اللي نحتاجهم كيما القهوة، الكسكس، المايونيز، هادو parce que اللي نوتيليزيوهم بزاف، الملح، السكر. البنات انايا هاد 4 كيلو ما يديباسيليش الشهر، parce que انا نستعمل حلويات صح. les tomates زوج نجمو يديباسيولي، كيما الحمص كيما نعرفو بالجمعة نديرو صدقه ناكلو طعام. صراحة انا خرجت الصدقة بزاف parce que ما ناكلش انا الطعام، بصح الدار ياكلو الطعام. البنات هذاك لاتاي اللي كنت تشوفوه ماشي تاع بكري اللي حطيته قبله، وكان تجبروه غير شريوه. علاش؟ parce que قاطع و en plus ما يجيش غير الماء، كون فاهميني البنات، surtout اللي خلطتوه مع لاتاي تاع بكري تاعنا ما يجيش باب. صح هذيك الباطه تاع ال thon انايا ما غاديش تشد لي باينة كاع الشهر، même pas نهار ولا يومين يا ربي. كما قلت لكم هذاك الزبيب والبرقوق صحة لا جاوني شي ضياف ولا بغيت ندير صدقه لبرا تاع الطعام، كما قال لك الله يقدرنا على فعل الخير. البنات هاد la farine شابه بالبزاف، surtout الا درتيها في المملحات ولا الحلويات تجي شابه، كي تلقاوها غير شريوها، يعني كما قال لك عن تجربه. البنات انا الزيت هذيك ما تشدليش تاع 5 لتر، ما تشدليش كاع شهر. قولوا لي est-ce que تاني نتوما ولا لا؟ هي في فصل الشتاء تشدلي، mais فصل الصيف والو عليكم لامان ما تبغيش كاع تشدلي، parce que راكم عارفين الصيف القليتو. صح انايا السمن jamais ولا اوتيليزيته، mais ماما تبغي طيب به بزاف، عليها قلت نشريه. والبنات في les commentaires كتبوا لي قولوا لي est-ce que حتى نتوما موالفين كيما هكا تقداو زعما بالشهر، و est-ce que يقعدوا لكم، واسم هما الصوالح اللي نسيت باش نجيبهم باش الخطرة الجاية تاني كنجيبهم. Voilà البنات انا هذيك قهوة تاع اروما شفتها ما تشدليش بزاف، هاد الخطرة اوتيليزيت ميل ان وفاتت فيا شيس اروما. Mais البنات ميل ان شابه بالبزاف، الحاجة الاولى تجي ثقيلة وتشد لكي بزاف، mais معليش فاتت فيا شيس اروما. كما قلت لكم البنات انا toujours كنت نتقدى مصروف اسبوعي، شفت انني راني نستهلك بزاف تاع المصروف في المصروف الاسبوعي، parce que غير ها هو تكمل حاجة ها تخرجي تبغي تشري حاجة تعاود تتشهي ديك الحاجة وتعاود تمشي تجيبيها. Voilà البنات صح جامبو هذا يشد لي des fois ما يشدليش على حساب. هاد بيدو تاع الزيتون pardon البنات انا يشد لي غير سيمانه، parce que نعاود نديروه مع les salades et tout عليها. Et voilà البنات انا هذا هو المصروف تاعي تاع شهري، كما قال لك على حسابي وعلى حساب العائلة تاعي وعلى حساب ال budget تاعي.